نتوما عياشه، عندك الصح خليها ركراكي. وحتى الامثال كرغولي نبقى نعطيك الدروس وبالدليل. يا كنتم مسلمين وحنا مسلمين، وربي امرنا في كتابه يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. واولي الامر منكم هي الحاكم ديال البلاد، ولكن كاين واحد الشرط في التفسير، ان الحاكم يكون يامر بالمعروف. اللي شافوها نتاعهم واللي سمعوا بها عندهم فيها النص. هذا ماهوش الجوار، هذا ماهوش اللي يحوس علينا يلقانا. سلوي كي نشاش نتروف. دابا هذا هو الحاكم اللي امر بالمعروف. دابا هذا ماشي كيحرض الشعب الجزائري علينا، هذا رئيس هضر بهذه الطريقه هذه بحال حنا جالسين في راس الدرب اللي يحوس علينا يلقانا. حنا نعرفوا قيمه تاع الحروب ونعرف قيمه البارود. تعدوا علينا في 63، حنا ما عندناش حتى جيش. اللي تعدى علينا يندم على النهار اللي زاد فيه. كيهضر غير بالحرب والانتقام والتفرقيع والقنابل البارود. هذا راه ما خصكمش تطيعوه، هذا راه عقليه عسكريه انتقاميه، هذا كيشوف غير اللور. هذا كلام تقولوا لجيرانك مسلمين. اسمع الامر بالمعروف كيفاش كيكون. أهيب بالمغاربة لمواصلة التحدي بقيم الأخوة والتضامن وحسن الجوار التي تربطنا بأشقائنا الجزائريين، الذين نؤكد لهم بأنهم سيجدون دائما المغرب والمغاربة إلى جانبهم في كل الظروف والأحوال. واش كيحسب لك التربيه العسكريه التربيه الملوك؟ مالك ابن مالك، سلاطين اجداد وملوك. في اي خطاب تاج راسنا يامر بالمعروف. اذا بالدليل عاش الملك ووجب اتباعه، انتم تبونكم غير سيروا بدلوه. أخيرا النصيحة اللي نعطيكم، تشبثوا بكتاب الله، تشبثوا بكتاب الله